في هذا الفيديو غادي نبارطاجي معكم كيفاش تسحبوا فلوسكم اللي دخلتوها من اللايفات اولا من البثوث المباشرة اولا من الفيديوهات عن طريق الهدايا. اول حاجة ما عليكم غير تبركوا هنا، ومن بعد بركوا على settings and privacy، ومن بعد بركوا على balance، ومن بعد بركوا هنا على gift revenue او ارباح الهدايا، ومن بعد بركوا هنا على withdraw او لا سحب. ومن بعد ملي غادي تدخلوا نتوما ما تلقاوش cash plus هنايا، غادي تلقاو add a new payout method او اضافه طريقه دفع جديده، غادي تبركوا عليها وغادي تلقاو ثلاثة ديال الخيارات ديال السحب بامكانكم تسحبوا فلوسكم منها بالنسبة للمغرب، واللي هما PayPal او bank transfer او الحواله البنكية او لا cash plus. هنايا الفوق بامكانكم تغيروا الدولة ديالكم، مثلا الجزائر. طرق السحب اللي بامكانهم يسحبوا منها كاينه PayPal او Payoneer. انا كاين في المغرب، بامكاني نسحب فلوسي عن طريق PayPal او عن طريق bank transfer او الحواله البنكية او عن طريق cash plus. من بعد ما كتختاروا الوسيلة المناسبة لكم باش تسحبوا الفلوس ديالكم، كتجيو لهنا. هنايا بالنسبة لل cash plus، الحد الادنى باش انكم تجبدوا فلوسكم هو 5 دولار. ما عرفتش واش الحد الادنى ديال 5 دولار في جميع الوسائل ولا في غير cash plus، ما عرفتش. المهم cash plus الحد الادنى للسحب هو 5 دولار. الحد الادنى للسحب كيعني بانه بامكانك على الاقل تجبد 5 دولار، يعني بامكانك تجبد فما فوق 5 دولار. وبالنسبة للحد الاقصى اللي يمكن لك تجبد في اليوم هو 1000 دولار. من بعد ما كتحطوا المبلغ اللي بغيتو تسحبوا، كتبركوا على withdraw now او السحب الان، ومن بعد كتاكدوا السحب، كتبركوا على confirm to withdraw. هنا withdraw in progress. بالنسبة لرسوم الخدمة اقتطعوا لي 0.25 دولار من 5 دولار. صافي الخوت، العملية تمت بنجاح وراه وصلني رقم السحب الخاص بيا. هانتوما الخوت. المهم خديت لكم تصويره من التليفون اللي كنت كنصور به، داير فيه الكارطه اللي دخلت، النمرة اللي دخلت. هانتوما الخوت، رمز السحب الخاص بك هو هذا. البارحة الخوت مشيت عند cash plus، عطيتهم رمز ديال السحب والبطاقه الوطنية ديالي وخديت رزقي واللي هو 51 درهم.